في نواحي الاطلس المتوسط، وبالضبط سلسلة بويبلان اللي بعيدة على فاس ب 100 كيلومتر، واللي قررت انني نخوض واحد المغامرة كنت كنتسناها من شحال هادي، وهي انني نغامر براسي من وسط الجبال في الثلج والبرد ونطلع لاعلى القمم د بويبلان، وهذا الشيء بطبيعة الحال بلا guide وبلا معدات ديال الثلج واللي ما كنتش ضارب لها الحساب. فالمغامره بالصعوبات القاصحه اللي فيها طلبت مني انا والصديق اسرغين 5 ايام ديال الطريق على رجلينا، اللي منها غادي نكتشفوا الاماكن اللي فيها ونستمتعوا بجمال المنطقة. ومن دوار تالزمت في نواحي إيموزار مرموشه غنبدا لكم الفيديو. برد دابا الماء تبارك الله. دابا هذا هو الماء اللي كيجي من الثلج، داك الذوبان ديال الثلوج كيجي جاي حتى كيتجمع في شي بلاصة كيكون خارج منها. صافي الناس شنو كيديروا؟ كيديروا شي tuyau بحال هكا، كيقادوا لها بالسيمه، كيخشيو ال tuyau صافي كيجيو مخرجينو شي بلاصة مثلا اللي يقدر اي واحد يستافد من هاد العوينة هادي. دابا هاد العوينة عموميه ما كتخلص عليها حتى شي درهم، فابور غا شرب وحافظ عليها. وشوف دابا الكاس ديالو هو قدو قداش. هذا راه غراف، هذا راه طيب فيه اصلا براد اتاي، هذا طيب فيه اتاي وبدا تكب للناس. جيب بحالو شوفيه. ها سيدي اتاي، خصك تبقى تعبر في الكاس ديالي وبدا تكب للناس. شو هذا؟ لا هذا يا هذا املو، ايه املو. الناس د اكادير الا شافوا هذا الفيديو شافوا املو بداو يضحكوا علينا. ما هذا الاملو؟ كاين البارح مزيان ça va، عاملين نعس البارح. اخويا داخل خارج علينا بديك. لا ما دخلت ما خرجت، كنت ناعس مزيان. اخويا انا شفتك داخل، سمعتك داخل خارج داخل خارج. احلام اليقظة. ها؟ تقرا احلام اليقظة. نعستي البارح بخير. علاش كتكذب؟ علاش كتكذب؟ ها؟ حتى ما كنتش كنسمع. شوف واش كنتي ناعس ولا خاضيني؟ ديرونجمون هو اللي فيقني. شنو؟ هذا زيرو سكر. قاطعين السكر اخي. اخي ديالي السكر سي شريك. انا قاطعو معاك. قبيلات قبل ما نجمعوا ال matériel ديالنا كانوا يدوزو من هنايا شي طوموبيلات طالعين حتى الفوق ويطلعوا حتى لجهة ال réseau لهيه. ودابا هنا في ال réseau غطلعوا الطوموبيلات قلال، حتى فاش دير ال hitchhiking قلال. والله الا قبيلات كان عندنا الزهر، ولكن لقينا الحال مازال كنا كنجمعوا الامور ديالنا. الصباط حيدتو دابا ها هو، تنقربوا شي بلاصة فيها الجبال، فيها زعما الثلج، هذا نلبسو تما ان شاء الله. محمد هو داك ليه راه سابقني ليه، وانا يعني كنحاول نعطيها première deuxième فطلع لي هنايا. هادي ال première، هادي ماشي ديال deuxième. حتى في بويبلان كاين فيها الارز كيف ما كتشوفوا. هذا هو الارز اللي كاين في بويبلان في الطريق ديالها. هذه هي الطريق اللي كتكون جاية من هرممو، هاي ديك لهيه فين كاين هرممو، وهذه هي الطريق اللي كتدي عاوتاني لبويبلان. ها انتم كيف ما كتشوفوا هنايا تبارك الله الثلج راه كيكون هنا ما كثر، راه كيوصل حتى ل 3 متر حتى ل 4 متر، راه كيكون كبير تبارك الله. هذه الطريق دابا راه مفتوحة، الناس ديال التجهيز وداكشي هما اللي كيكونوا خدامين على هذا ال plan هذا باش يفتحوا الطرقان اللي كيكونوا فيهم الثلج في المناطق ديال الاطلس. وحنايا غاديين في الطريق ان شاء الله للقمه. خلاص بطبيعة الحال راه ماشي اليوم غادي نطلعوا، غادي تكون حتى الغدا ان شاء الله في الصباح بكري في الشروق. صراحة بغينا نشدوا الشروق، يكون شي شروق زوين تما في بويبلان. ما عرفتش فوقاش غادي نطلعوا بالضبط، واش 5 واش 6 الصباح واش قبل 4 الصباح باش نجيبوها في الشروق هي هذيك. المهم راه ضروري خصنا نطلعوا بالليل باش يلاه غادي نوصلوا تمايا ان شاء الله بالصباح. ها انتم كيف ما كتشوفوا تبارك الله هنا الذوبان ديال الثلج كيفاش كيكونوا لنا الماء او لا دوك العيون او لا. ها هو دابا الثلج كينشف عطينا الماء، ها هو هنا شوفوا هنايا تبارك الله. ها هادي كاين هنا الماء، ها هو تجمع في هاد الحفيره هادي غادي من هنايا. ها هو راه غادي مع هاد الشعبة اللي هنا. وغادي دابا داك الماء حتى كيخرج مثلا لشي ضايا او لا كيخرج شي بلاصة فيها الماء، بحال دوك الضايات مثلا اللي كاينين في هنايا في الاطلس المتوسط، بحال ايثار، بحال اكلمام سيدي علي، بحال راه الاغلبية ديالهم راه كيكون مثلا الثلج ديالهم ديال بويبلان، ديال لالام البانز، ديال تقريبا كيوصل الماء حتى لتما، كيمشي مع الشعابي او لا كيمشي في وسط الارض حتى كيخرج لتما. ودابا الشعابي اغلبية ديالهم كاملين نفس البلا، ماشي اغلبية ديالهم كاملين، حيت الشعبة باش كتكون بالماء كاملين دابا كيدوز منهم الماء. وراني كنسمع دابا الماء لهيه في ديك البلاصة اللي لهيها كنسمع فيها الماء راه كيدوز، وغادي دابا حتى كيتكونوا في واحد الواد وكيخرجوا، او لا كاينين يعني الماء اللي كيدوز غير من تحت من باطن ديال الارض، عاد باش كيتكونوا لينا في ديك الضايات او لا في دوك العيون ولا العين اللي كتكون خارجه في شي بلاصة. واش قربنا نوصلوا؟ واش قربنا نوصلوا؟ مازال. ما شاء الله بين سفوح بوبلان، ودابا ما بقى لنا والو، ولكن غادي نباتو اليوم تحت قبل ما نوصلوا للقمه ديال بوبلان، باش غدا الصباح نشدو شي شروق يكون واعر، شي شروق معسل. شخبغ شخبغ. ها؟ كانوا نحل. لقيتوني دابا حيت ما كاينش هنايا الماء بزاف في هاد البلاصة هادي. دابا شنو غادي ندير؟ ضروري غادي نستعمل الثلج اللي كاين هنايا باش نحصل على الماء. دابا كنحيد هاد الطبقة هادي اللي فوق هكا، وهاد الثلج هذا اللي كيكون هنايا كيكون مزيان، هذا اللي كيكون لتحت. باش تشوفوها دابا هنا هو هي دابا مزيان. ديال انستغرام ناضي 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 اخي نصفرو. لا قبيلة قلت لك على الفيسبوك. تبارك الله الطبيله، كلشي على الطبيله ديالنا. هذه اللي قلتي لي ديالها، شي اللي قلتي لي ديالها هذه؟ هذه ديال هذيك ديال كتكون ديال هكا وفيها هذيك اللعيبة وعطيني هكا. برافو عليك، ديال الضوء كيكون فيه الكابل ديال الضوء. هاي فقا محمد صافي مشينا. يلا let's go let's go. غادي نقول لكم الصباح النور. دابا عاد يلا حنا محركين دايرين واحد ال retard ديال واحد ساعة المكانة ولا ما عرفت شحال، باش حيت بغينا نشدو الشروق ان شاء الله تما، ولكن غادي نعطيوها ان شاء الله باندا. شوف الجاكيطه فين وصلت. واو واش جيت تخشات هنايا، جيت تخشات هنا. شوف الجيب ديال الجاكيطه فين كاين، عرفتي رجلي مشات لي. ناري ناري شحال العمق. واه شوفي دخلات رجلي. بويبلان مملكة الثلوج. ولا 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 بلا matériel بلا guide، هادشي اللي غيوقع لك. واو الاستمتاع الاستمتاع الاستمتاع. كاين. Let's go. شنو هاد ديال هاد اللاصه؟ واه ضيعنا الطريق، ما عرفناش دابا الطريق من غادي ندوزو بالضبط، ولكن ها حنا مستمرين. السي محمد جا شي جوج المرات ولا ثلاثة ولا اربعة على ما قال لي. يلا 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 يلا، حيد الفرانات وسير. احنا قرابين دابا القمه ان شاء الله. عرفتي راني متحمس بزاف باش غادي نشوف الشروق ان شاء الله من بويبلان. واخا سي محمد ضيع بينا الطريق صراحة، عرفتي بقينا كان شي جبل ديال بويبلان بقينا كنطاطحوا فيه في هذاك الليل، ولكن الحمد لله على كل حال، ما عندك ما دير. هو داك فين راه جالس مريح ليه، راه مريح كيستمتع. راه تبارك الله هنايا في جبل بويبلان تبارك الله ما شاء الله ديال الثلج. كنظن واقيلا كيكون هنايا اكثر من توبقال، حيت انا التضاريس ديال بويبلان كتشد الثلج. شوف تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. هاد البلاصة هادي دابا اللي وصلنا ليها، حيت قبل ما كانش الثلج داير بحال هكا، ما كانش كتلقاه سمر glissage بحال هكا. ها انتم دابا هذا راه عرفتي سمراه، هذاك اللي كنا فيه قبل يعني في العلو اللي كان لتحت شوية كان صراحة قل، يعني ما رجليه كيبقاو يهبطوا كيف ما كنتو شفتي في الفيديو، رجليه كيبقاو يهبطوا. ما هنايا القضية شوية مزيانه، من غير ما كيزلق الصراحة بزاف، ولكن المهم صراحة زوين هذا واعر. وفي توبقال الاغلبية كتبقى بحال هذا، اما اللي قبل فين كنا رجلي كتهبط كتهود، والله الا كيوصل حتى لهنا الثلج كان كيوصل لي حتى لهنا. هايدي الفزوقيه باقية في هاد الجهة هادي، ولكن مستمرين. كاينين بلايص اللي كيبقى فيهم الثلج على طول العام، يعني الثلج كيبقى على طول العام، كيجي طيح الثلج عاوتاني كيبقى، حيت كيولي سمرة، كيولي سمرة هنايا وما كتوصلوش الشمس. كيكون هاد الثلج هذا الاغلبية كيكون في الظل، شي بلايص مثلا هنا في الظل. الا جيتي حتى في الصيف غادي تلقاه هنايا، غادي تلقاه الثلج كاين مازال في شي بلايص لاصق هنا. شوف بحال هنا كيمجمدها، شوف جاج والله الا جاج. واو واو واو، هاد الجهة هادي دابا شحال مكان ليا هاد الحجرة، ولكن صراحة عجباتني. عرفتي ديك ديال التل، واو دازت ناضيه. اودي غادي يجيب الشروق. ايوا انا صراحة كون عرفت هكا والله تنوضو مع شي جوج هكا. هادي شد شوفي هادي، هذيك اللي فيها هذيك املو خبز. شنو بغيتي التمر؟ التمر والخبز املو. نسينا الموس، نسينا كلشي. وهادي راه اخر وجبة عندنا هي هادي، املو والخبز. بسم الله. عرفتي بكثرة الجوع مع شربنا الماء ديال عين الجوع. ول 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 ول. بحال كناكل شي حاجة ما عرفتش شنو هي. سلام. لذيذ. عرفتي كاين تاني واحد السميقه لهنايا فالطلعه، واو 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 واو. ولكن دابا وصلنا لهنايا لتيزين بويبلان، نطلو دابا على الشميشه. اوه اخيرا وصلنا للشمس. كتحس براسك بحال الا راك في القمر ولا واو يا سلام. هذا هو العمق اللي كاين دابا الفوق بويبلان، وصل لهنايا. عرفتي شوف ها هي الارض دابا، هذا اللي فوق. واحد الدويره هنا. هاد اليد هادي كنت كنصور بها، عرفتي جمدات. شوفوا هنايا هاد الصبع هذا الصغير، ما عرفتش واش كيبان ولا لا، بدا بواحد الزرقيه صغيرة تما. عرفتي راه فاش اول منطقة كتجمد لك، فاش يعني فاش كيوقع لك، فاش كتكون في شي صدمة ديال البرد بحال هكا، هذا كيوليو كحل كيزراق وصافي كيموتوا السبعة، الله يستر وكيتقطعوا. واو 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 واو. اللبس اللي قاد ديالي، اللبس هاد اللي هادي، حيت هاد اللي هادي كنت لابس فيها، هادي ما كنتش لابس فيها، كنت كنصور بها. واو واو. هو صراحة زعما ما غاديش توصل ديك الدرجة زعما باش هادي يوليو كحل ولا شي، زعما باش يزراقوا ولا، ولكن الا استمريت هكا ممكن تكون شي حاجة. هادشي دابا غادي الجبل وكيديرها تقريبا دابا تكون واحد 900 متر حتى ل 1000 متر طالعه بحال هكا، ولكن مزيان الحمد لله، ça va زعما والله الا ça va. وعجبني الحال بزاف حيت تحسن حتى المحتوى، حتى المستوى ديالي في الجبال و motivé داكشي. باش الصراحة زعما كنأكد لكم انه الانسان ي préparer مزيان لشي جبل قبل ما يطلع. ال préparation كنقصد به ماشي تريني الحديد ولا، حاول مثلا بغيتي تطلع شي جبل تريني في الجبال مزيان، تجري فيهم، غادي تجري في شي حاجة اللي هي بسيطة وتطلع لشي حاجة اللي هي بسيطة، عاد دير مثلا داك الجبل اللي بغيتي تطلع ليه اللي هو كبير، باش كتستمتع، باش ما كيجيكش العيا وتبقى لا علاش اش داني نجي لهنا. انا déjà صراحة كان كيجيني بحال هاد ال plan، ولكن دابا الحمد لله اللهم لك الحمد، مازال ان شاء الله نزيدو ن préparer شي حاجة اللي هي اكثر باش نديرو جبال اللي هي تكون عالية اكثر من 4000. déjà كنت طلعت لتوبقال، طلعت لمكون. اللي هادي ديال الثلج صافي نحيدهم، صافي سالات دابا المهمة ديالهم، شكرا. حتى هادي نحيدوها باش ما نبقاوش متقلين رجلينا على الهبط. واو واو واو، كتحس براسك قريب للسما. واو وعلى منظر، واو تبارك الله. شوف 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 تبارك الله، شوف تبارك الله ديك البلاصة لهيه، ما شاء الله ما شاء الله. حتى ديك البلاصة اللي لهيه يعني كيكون فيه واحد تقابي صغار تما كيدوب الثلج باش كيمشي عاود. ما شاء الله هاد البلاصة دابا كتكون عامرة. شوف ما عرفتش كيبان لكم ال brillant ديال الثلج، ما شاء الله. القمه ها هي ديك لهيه، صافي وصلنا لموسى صلاح. موسى صلاح 3192 متر، مراكو. خوت تبارك الله عليكم، لقيتوني دابا راني طالع للجبل الثاني ديال بويبلان، بعد ما كيف ما شفنا موسى وصالح ليه. دابا راني طالع القمه ديال بويبلان. صراحة كاين شوية ديال الريح ماشي سهلة ما سميتو، ولكن الحمد لله راني مازال شاد. الصديق ديالي مشى بحالو، محمد سرغين مشى عيا، ولكن انا ضروري خصني نكمل التحدي ديالي ونكمل ال challenge ديالي حتى نوصل ان شاء الله للقمه ديال بويبلان في نهار واحد. الريح مشات. دابا راني جالس في هاد البلاصة مخبي فيها حيت لهيه كاين الريح. لقيتوني راه تسالى ليا الماء، كنعمر هاد القلعة هادي بالثلج، على الله ياك ما يذوب هاد الثلج هذا ويعطيني الماء. واخا راه البرد صراحة ما عرفتش واش غادي يذوب ولا لا، ولكن نتمناو. هادشي كامل دابا اللي عمرت هنايا بحال غادي يعطي حتى هنا. الخوت ما عرفتش واش كتسمعوني ولا ما كتسمعونيش بالريح، ولكن الحمد لله وصلت القمة الثانية في النهار الثاني في الأطلس المتوسط. واو. ما فاش كاين الكتابة ولا لا. اوه جبل بويبلان. واخا البرد واخا الريح ديك la crête، ولكن الحمد لله الحمد لله. ها انت اخي محمد ما بغيتيش تكمل، انا وصلت. كتقول لي راه ما كايناش البلاكه، ها هي هاني لقيتها، هاني صيفط واحد dédicace من هنايا. الحمد لله الحمد لله، اللهم لك الحمد. واو واو، عرفتي واحد الاحساس فاش كتكون كتوصل للقمه، عرفتي جوج قمم في النهار. واو الحمد لله. شحال دابا الساعة الوحدة، يلا طليت قبيلات على الساعة لقيتها الوحدة، والحمد لله. بوحدي هنايا بحال الحمر. على شوفوا الثلوجات ما شاء الله ما شاء الله. عرفتي باش فكرتني بالرمله ديال مرزوقه. عاود فاش كنت في مرزوقه تفكرت الثلج ديال هنا. شوف تبارك الله، شوف تبارك الله ديال الثلج شحال. دابا راني هابط من طريق وحده اخرى، بغيت نختصر الطريق، نتمنى ان شاء الله ما يكون غير خير. راني هابط من هنا وبغيت نخرج في ديك البلاصة اللي لهيه، حيت الصديق ما جاش معايا كما شفتوا بويبلان، خصني نمشي لعندو باش ما نتعطلش عليه، ولكن في نفس الوقت خاص ناخذ الاحتياطات ديالي هنايا، حيت الثلج كيف ما كتعرفوا راه ماشي لعب. حيت هانتوما كتشوفوا هنايا غير الجروفه صعيب شي شوية. وليت مريح وغادي. ايوا سير السي سير، واحد تسبق شي حجره. شي حجره هادي واقيلا. اليوم ما متفاكينش. عرفتي تبارك الله منين جبتها؟ ملي حتى لهنا ومازال الخير. والله الا عييت قسما بالله، عييت باللعب، عييت.